وما نكذبش عليك، هو كانسان تاريخ كبير وكبير بزاف. يعني راه كما كنقول الحياة ديالو كانت من الايام اللي مع الناس اللي كنعرفهم، يعني السي عبد القادر موطاع، المهم كاع الايام الرواد اللي كانوا في سنة 75 81 الاخير، دوك السنين، دوك السنوات كما كنعرفوا. انا ما نكذبش عليك، انسان السي عبد الرحمن برادي الله يعمرها دار. وانا نهار تحطت الاشاعة هذه ما تيقتش، ولكن جيت التحقت هنايا لقيت vraiment بان داكشي ماشي كذوب، واكدت الخبر. ولكن مع المعاناة هنا في la clinique قليل فين كيخليوك تشوف، حيت كتعرف الانعاش ما كنقدروش يعني تشوف شي حد. ولكن كنطلعوا عليه مسكين بالجاج كما كانت نيت ايمان تسونامي الله يرحمها، حتى كنا كنشوفوها من الانعاش، ولكن كانت كدوي معنا مسكينه. ما السي عبد الرحمن كان في غيبوبة ما نكذبش عليك. ولهذا انا كنقول السي عبد الرحمن برادي الله يرحمك، الله يجدد هاك الرحمات، وما نساوش خيرك في التعاون، في الاخلاق ديالك، في الكلام الطيب ديالك. عمرك ما درتي شي عار، عمرك ولا الانسان. وباش كنعز على داك السيد مسكين كيبحث، يعني الا كان شي خلاف بيني وبينه ولا بين شي شخص اخر كيقطع معاك الهضرة حتى كيتحقق. وجاك نيت كما قال لك وقع لي في عيد المراة في واحد les affiches، وقال لي في الاخر ويجي قال لي الله يرضي عليك يا وليدي، صافي انا عرفت كتحترمني وبخير، انا اي حاجة خصها تقول. قال وانا نقول لك لا عمي، راه انا عمرني ما نطيح بقيمتك، وعمرني ما ندير لك شي حاجة، راه هما بغاونا في التخلويض، ولكن انا تعرفتي الحقيقة. قال لي حتى ولدو كتحترم. ومسكين عمرك ما تسنى شي كلمة خايبة ولا شي حاجة، كان مسكين ديما كيبغي يعاون، يساعد، يكون جميل. ولكن الله يهدي بعض شي وحدين عندنا حنا في ال domaine، شي كيبغي يبان على شي وشي كيبغي يخلوض شي. وها هو دابا مولا نوبه كلنا غنمشيو، شكون اللي غادي علاش يدي بنادم معاه في التخلويض؟ انا ما نقول، انا نقول السي عبد الرحمن برادي العمي اللي كنا كان عزيز علينا بزاف، الله يرحمه والله يجدد عليه الرحمات، وما خداش حقه عند الله. هو مسكين الله يعمر دار، فيما الانسان كيحتاجو وما يخصش خاطر، ولكن هو مسكين عمره ما اعترف به شي حد او ولا شي تكلم كما كنقولوا صحيح مزيان. ما المهم داكشي كما كتعرف راه ديال داكشي الفني راك عارفوه.